السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه طبخ ليلى. وصفتنا ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون عباره على كلاص بدون كريمه، بدون ملونات، بدون نكهات، كيجي اقتصادي وكذلك صحي 100%. كنتمنى هذه الوصفه هذه تنال اعجابكم. بلا ما نطول عليكم خليكم تتابعوا معايا المكونات مع طريقه التحضير. غادي نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نبداو بها هي غادي ناخذ هنا اي فواكه متوفره عندكم. انا عندي الفريز اصلا في المجمد، عندي كذلك هنا 4 ديال الخوخات حتى هما نقطعهم صغار ونديرهم في المجمد بعد ما نقشرهم. كذلك بالنسبه للمشماش حتى هو غادي ناخذو غادي نغسلو ونقطعو طريفات صغار ونديروهم في بلاستيك غذائي، ونرجع معكم ان شاء الله من بعد ما يجمدوا ليا مزيان في الثلاجه اولا في المجمد، ونرجع معكم باش نكملوا التحضير ديال هذا الكلاص. صافي هانتوما كيف كتشوفوا من بعد ما جمدوا الفواكه كاملين درتهم في المجمد، درتهم واحد يومين وخليتهم. هنا عندي الفريز كيف كتشوفوا تقريبا واحد 300 غرام. عندي علبه ديال الياغورت، ممكن تستعملوا ياغورت طبيعي اولا بالنكهه ديال الفريز كيف درت انا. بالنسبه لهاد العلبه فيها 110 غرام. عندي 2 معالق كبار ديال السكر ديال العسل، عفوا ديال العسل، ممكن ديروا على حسب الذوق ديالكم، ممكن تزيدوا اولا تنقصوا. وعندي معلقه صغيره ديال الحامض، عصير الحامض اولا الليمون. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاج. ندوزو لطريقه التحضير. دابا غادي ناخذ هاد الاله هادي وغادي ندير فيها الفريز. بسم الله. ضروري يكون مجمد مزيان. غادي نطحنو شويه بوحدو، عاد غادي نضيف المكونات الاخرين. غير واحد الطحنه خفيفه. صافي طحنتو طحنه خفيفه كيف كتشوفوا بحال يتهرس. غادي نضيف ليه الياغورت. بسم الله. ممكن تستعملوا ياغورت طبيعي اولا بنكهه الفاني اولا بنكهه الفريز اللي متوفر عندكم. فيه 110 غرام. بالنسبه للفريز تقريبا عندي 300 غرام. غادي نضيف ديك المعلقه ديال الحامض، 2 معالق كبار ديال العسل، ممكن تضيفوا السكر اللي ما كانش عندكم العسل. وغادي نعاود نطحن كلشي مزيان. كنخليه يطحن واحد 5 ديال الدقائق. من الافضل بالنسبه للفريز تقطعوا طريفات صغار عاد ديروه في المجمد باش يسهل عليكم تطحنوه، حيت كيف كتشوفوا انا هو الطحن، ولكن بقاو بعض الحبات بحال هذه بقات حبه كبيره. المهم انا غادي نبقى مستمره كنطحن حتى كنحصل على الخليط اللي بغيت. صافي كيف كتشوفوا بقيت كنطحن حتى حصلت على واحد الخليط اللي كيكون كريمي كيف كتشوفوا. غادي ناخذ شي علبه باش ندخلوه للمجمد. كيف كتشوفوا ها هو الشكل ديالو، كيكون على هذا الشكل كريمي وراه كيخرج كميه كثيره. كنخليه ليله كامله في المجمد وديك الساعه كنقدموه. كيف شفتوا راه كيكون شاد راسو. صافي غادي ندخلها للمجمد وندوزو نحضروا الفاكهه الثانيه. دابا غادي ندوزو للنوع الثاني ديال الكلاص اللي غادي نحتاج. هنا عندي 300 غرام ديال الخوخ اللي مقشر ومقطع طريفات صغار، درتو في المجمد كيف شفتوا معايا، حضرته معكم في البدايه ديال الفيديو. هنا عندي ياغورت طبيعي اولا مسوس اولا ممكن ديروا كذلك بنكهه الخوخ، انا ما عنديش، درت ياغورت طبيعي، معلقه صغيره ديال عصير الحامض، و2 معالق كبار ديال السكر سنيده على حسب الحلاوه ديال الخوخ. انا الخوخ عندي حامض شويه، داكشي علاش درت 2 معالق كبار عامرين مزيان.
غادي ناخذ هاد الطحانه هذه وغادي ندير فيها الفوخ. ضروري تخليوه يبات ليله كامله باش يلا تحصلوا على الشكل اللي بغينا. غادي نطحنوا واحد شويه. شوف الطحانه صافي. وغادي نضيف ليه الياغورت. غادي نضيف ليه الخل عفوا عصير الحامض و 2 معالق كبار ديال العسل. صافي دابا راه تخلط مزيان. غادي نديرو هنا هاد السكيره. هانتوما كيف كيجي حتى هو كيجي كريمي، كنبقاو نطحنو فيه حتى كيولي على هاد الشكل. حتى هو غادي نحتفظ به في المجمد ليله كامله. يعني هذا طبيعي بدون كريمه وكيجي لذيذ بزاف هاد الكلاص هذا. دابا غادي ندوزو لنوع واحد اخر. كيف كتشوفوا عندي هنا 300 غرام ديال المشماش اللي مجمد حتى هو، وعندي هنا ياغورت طبيعي يعني مسوس، ممكن تستعملوه بنكهه الفاني اولا بنكهه المشماش. عندي معلقه صغيره ديال عصير الحامض و2 معالق كبار ديال العسل. وغادي نبدا ندير نفس الطريقه اللي درتها في لي كلاص اللي صايبت في الاول. غادي نطحنو واحد شويه. هذه بدات كتسخن واخا كانت ماشي ماركه زوينه. غادي نضيف ليها حامض، ياغورت، وغادي نضيف العسل 2 معالق كبار، صافي. هانتوما كيف كتشوفوا خليط كيف ولا. ممكن تستعملوا كذلك البنان بنفس الطريقه، اي فاكهه متوفره عندكم ممكن تستعملوها. صافي هي ندخل المجمد بنفس الطريقه حتى يعني ليله كامله. انا رجعت معكم من بعد ما دازت ليله كامله على الكلاص ديالنا، درتو في المجمد كيف كتشوفوا. ها هو راه جمد. كناخذ هذه كنديرها في الماء
غادي ندير كل كاس فيه نكهه، ما غاديش نخلطهم. اللي بغات شي وحده ياخذها. هانتوما كيفاش يجي. هذا ديال المشماش، هذا ديال الفريز كيف كتشوفوا. واخر نكهه هي ديال الخوخ. دابا كيف كتشوفوا معايا كتزيين نهائي. هنا هما الكلاص ديالنا. غادي ناخذ شويه ديال الحليب مركز المحلى، اختياري ممكن تزينو باش ما بغيتو. شويه ديال اللوز مهرمش، صافي. هذا هو الشكل النهائي ديال الكلاص ديالنا. كيف كتشوفوا كيجي على هذا الشكل. كنتمنى وصفتنا ديال اليوم تنال اعجابكم وتجربوها. ما تنساوش تشتركوا في القناه وكذلك تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. خليكم ونطلعوا ان شاء الله فيديو جديد مع وصفه جديده باذن الله.